يابا يقول لك شنو احنا نخفف بالطيور، نطيرهن اكثر من مرة، تونس عليهن، فالحمد لله. بس هو هذا الوقت، وقت الغروب، اكبر غلط تطير الطيور، بس شو اسوي لها؟ لانه الشاهين موجود جوعان، يجي هسه ياخذ معتين ويروح. خليه ياخذ، ياكل رزقه. هسه شمرنا خمسة طيور للونسة، والله خليه ياكل. اي يعني هسه اكو جماعة يجوز بالقناة يقول لك هذا ما شايف، كل ساعة يصور لنا دا يطير. شوية نواكبكم بالاحداث، ننشر يومياتنا احنا، اللي يعجبه يتفرج والما يعجبه لا يتفرج، مو صح؟ ابد ما شايلين عودة على واحد وقال لي تعال تفرج. كانت تفر سوين، تحسن الاداء يوم بعد يوم. واللمة الطيور اللي تحط تذبها، لا جيد جيد، انا راضي عليهم. عمي ما نريد شي من الدنيا والله العظيم، هي هاي ونستنا البسيطة، والله لا نحلم بقصور وهاي، بس نطير ونتونس وما ياكلهن الشاهين والصقر ولولو وياهن. طيورنا تنوالها بغبغاء. طيورنا تنوالها ببغاء. ايش تسوي له؟ عندي وحده هناك، يا كلبه بنت كلب هناك. انتو مع يعني واحد يطير المغرب لو لا؟ جدي راحت قبت قبت. كتبوا لنا بالتعليقات انه طير المغرب لو غلط، بس اذا تريد تخفف الطيور شو تسوي له؟ وشنو رايكم بهاي الطيور؟ رفت جناحها فاهيه لا قوة؟ والله ما شفت طيور ولا صاحبي، حمدت الله وشكرته، يعني طيوري زينة تطير. ها مو قمت اصفر، انا بعرضك قمت اصفرن بالصافورة، قامت تتعلم بالصافورة. يلا صفري لهن. هاي زواجل تروح تركض ذيك زواجل والله العظيم. هسه احنا اهل الزواجل نتعارك وياهم. يلا انت الصفر لين، الصفر لين. يلا دقيه بصافورة، دقيه اللولو. أنا بداية الموسم هذا ما استفاد شيء من الطيور، الله شاهد. هاي شهر التاسع يلا طيرت، يعني المفروض واحد من شهر الثالث الرابع الخامس من يطلع أول وجبة يطير. بس أنا همين أقول الحمد لله والشكر. زين انتم مع انه الطيور لما تجي هي تحط له تذب لها تنوال. كتبوا لنا شويه تعليقات، شجعونا، ما حد يشجعنا غير بس ابو سيروان، ابو سيروان وبس، والبقيه بس متفرجين.